دعا حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا وسلام اللہ علیہا۔ یہ دعا حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف منسوب ہے۔ آپ سلام اللہ علیہا نے یہ دعا اللہ تعالیٰ سے اس وقت طلب کی جب کوفیوں نے حد سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر ظلم و ستم ڈھائے۔ جو شخص بھی اس دعا کو ہمیشہ پڑھتا رہے یا سنتا رہے انشاءاللہ زندگی میں اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ کامیابی عطا فرماتا جائے گا۔ وہ جس مقصد کے لیے بھی اس دعا کو پڑھے گا یا سنے گا انشاءاللہ اس کا ہر مقصد، ہر آرزو، ہر مراد لازماً پوری ہوگی۔ حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا اماں جی کی اس دعا کے صدقے اللہ تعالیٰ مشکلوں کو آسان فرماتا ہے، پریشانیوں اور مصیبتوں سے بھی نجات عطا فرماتا ہے۔ اگر رزق کی تنگی ہے اور کہیں سے کچھ بھی اسباب پیدا نہیں ہو رہے تو اس دعا کو مسلسل ہمیشہ پابندی کے ساتھ پڑھتے رہیں یا سنتے رہیں، اور پھر اس کے بعد حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا اماں جی کا واسطہ اور وسیلہ پیش کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ انشاءاللہ اس دعا کے صدقے اللہ تعالیٰ رزق اور دولت کے بے حساب اور بے شمار اسباب پیدا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ ایسی ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جو اس نے کبھی اپنے وہم و گمان میں بھی سوچی بھی نہیں ہوگی، اور اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ مال و دولت اور رزق عطا فرمائے گا کہ اگر وہ شخص غریبوں اور یتیموں مسکینوں میں بھی تقسیم کرتا رہے تو بھی انشاءاللہ تعالی قیامت تک بھی ختم نہ ہوگا۔ دوستو، حضور کی بیٹی حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا اماں جی کے صدقے اس ویڈیو کو لائک ضرور فرمائیں، اور آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو لازماً آخر تک ضرور سنیں، انشاءاللہ انتہائی زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ دعا حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا ورضی اللہ تعالی عنہا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الہی انا الفقیر فی غنای فکیف لا اکون فقیرا، فکیف لا اکون فقیرا فی فقری۔ الہی انا الجاہل فی علمی، فكيف لا أكون جهولا في جهلي۔ إلهي إن اختلاف تدبيرك وسرعة طواء مقاديرك منع عبادك العارفين بك عن السكون إلى عطاء وإلياس منك في بلاء إلهي مني ما يليق بلؤمي ومنك ما يليق بكرمك۔ إلهي وصفت نفسك باللطف والرأفة لي قبل وجود ضعفي أفتمنعني منهما بعد وجود ضعفي۔ إلهي
المحاسن مني فبفضلك ولك المنة علي وإن ظهرت المساوي مني فبعدلك ولك الحجة علي إلهي كيف تكلني وقد تكفلت لي وكيف أضام وأنت الناصر لي أم كيف أخيب وأنت الحفي بيها أنا أتوسل إليك بفقري إليك وكيف أتوسل إليك بما هو محال أن يصل إليك أم كيف أشكو إليك حالي وهو لا يخفى عليك أم كيف أترجم بمقالي وهو منك برز إليك أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك أم كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت إلهي ما ألطفك بي مع عظيم جهلي وما أرحمك بي مع قبيح فعلي إلهي ما أقربك مني وأبعدني عنك وما أرأفك بي فما الذي يحجبني عنك إلهي علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار أن مرادك مني أن تتعرف إلي في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك وكلما آيستني أوصافي أطمعتني مننك إلهي من كانت محاسنه مساوية فكيف لا تكون مساويه مساوية ومن كانت حقائقه دعاوية فكيف لا تكون دعاويه دعاوية إلهي حكمك النافذ ومشيتك القاهرة لم يترك الذي مقالا ولا لذي حالا إلهي كم من طاعة بنيتها وحالة شيدتها هدم اعتمادي عليها عدلك
عليها عدلك بل أقالني منها فضلك إلهي إلهي أئنك تعلم أني وإن لم تدم الطاعة مني فعلا جزما فقد دامت محبة وعزما إلهي كيف أعزم وأنت القاهر وكيف لا أعزم وأنت الآمر إلهي ترددي في الآثار يوجب بعد المزار فاجمعني عليك بخدمة توصلني إليك كيف يستدل عليك بما هو في وجوده مفتقر إليك أيكون لغيرك من الظهور ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك متى غبت حتى تحتاج إلى دليل يدل عليك ومتى بعدت حتى تكون الآثار هي التي توصل إليك عميت عين لا تراك عليها رقيبا وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا إلهي أمرت بالرجوع إلى الآثار فارجعني إليك بكسوة الأنوار وهداية الاستبصار حتى أرجع إليك منها كما دخلت إليك منها مسخون السر عن النظر إليها ومرفوع الهمة عن الاعتماد عليها إنك على كل شيء قدير إلهي هذا ذلي ظاهر بين يديك وهذا حالي لا يخفى عليك منك أطلب الوصول إليك وبك أستدل عليك فاهدني بنورك إليك وأقمني بصدق العبودية بين يديك إلهي علمني من علمك المخزون وصني بسترك المصون إلهي حققني بحقائق أهل القرب واسلك بي مسلك أهل الجذب إلهي أغنني بتدبيرك لي عن تدبيري وباختيارك عن اختياري وأوقفني على مراكز اضطراري
وأخرجني من ذل نفسي وطهرني من شكي وشركي قبل حلول رمسي بك أنتصر فانصرني وعليك أتوكل فلا تكلني وإياك أسأل فلا تخيبني وفي فضلك أرغب فلا تحرمني وبجنابك أنتسب فلا تبعدني وببابك أقف فلا تطردني إلهي تقدس رضاك أن يكون له علة منك فكيف يكون له علة مني إلهي أنت الغني بذاتك أن يصل إليك النفع منك فكيف لا تكون غنيا عني إلهي إن القضاء والقدر يمنيني وإن الهوى بوثائق الشهوة أسرني فكن أنت النصير لي حتى تنصرني وتبصرني وأغنني بفضلك حتى أستغني بك عن طلبي أنت الذي أشرقت الأنوار في قلوب أوليائك حتى عرفوك ووحدوك وأنت الذي أزلت الأغيار عن قلوب أحبائك حتى لم يحبوا سواك ولم يلجأوا إلى غيرك أنت المونس لهم حيث أوحشتهم العوالم وأنت الذي هديتهم حيث استبانت لهم المعالم ماذا وجد من فقدك وما الذي فقد من وجدك لقد خاب من رضي دونك بدلا ولقد خسر من بغى عنك متحولا كيف يرجى سواك وأنت ما قطعت الإحسان وكيف يطلب من غيرك وأنت ما بدلت عادة الامتنان ويا من أذاق أحباءه حلاوة المؤانسة فقاموا بين يديه متملقين ويا من ألبس أولياءه ملابس هيبته فقاموا بين يديه مستغفرين أنت الذات
الذاكر قبل الذاكرين وأنت البادي بالإحسان قبل توجه العابدين وأنت الجواد بالعطاء قبل طلب الطالبين وأنت الوهاب ثم لما وهبت لنا من المستقرضين إلهي اطلبني برحمتك حتى أصل إليك واجذبني بمنك حتى أقبل عليك إلهي إن رجائي لا ينقطع عنك وإن عصيتك كما أن خوفي لا يزايلني وإن أطعتك فقد دفعتني العوالم إليك وقد أوقعني علمي بكرمك عليك إلهي كيف أخيب وأنت أملي أم كيف أهان وعليك متكلي إلهي كيف أستعز وفي الذلة أركزتني أم كيف لا أستعز وإليك نسبتني إلهي كيف لا أفتقر وأنت الذي في الفقراء أقمتني أم كيف أفتقر وأنت الذي بجودك أغنيتني وأنت الذي لا إله غيرك تعرفت لكل شيء فما جهلك شيء وأنت الذي تعرفت إلي في كل شيء فرأيتك ظاهرا في كل شيء وأنت الظاهر لكل شيء يا من استوى برحمانيته فصار العرش غيبا في ذاته محقت الآثار بالآثار ومحوت الأغيار بمحيطات أفلاك الأنوار يا من احتجب في سرادقات عرشه عن أن تدركه الأبصار يا من تجلى بكمال بهائه فتحققت عظمته الاستواء كيف تخفى وأنت الظاهر أم كيف تغيب وأنت الرقيب الحاضر إنك على كل شيء
قدير والحمد لله وحده آمنت بالله صدق الله